هنا حالة لطيفة واحدة عندها 40 سنة وجاية بيريتونايتس، بيقول لك يو ار كونسلتد بالامرجنسي روم تشوفها. هي عندها بيريتونايتس دلوقتي. كانت عاملة جاستريك باي باس من 6 اشهر وجالها لوس اوف ويت بعدها جامد، البودي ماس اندكس كان 45 نزل ل 39، بتخس جامد. She has been taking multivitamins وميتفورمين وايبوبروفين ريجولار، ودي مهمة قوي هنا لان استخدام النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري عامه يعني في بعد الجاستريك باي باس بيزود معدلات البرفوريشن، والست دي عندها بيريتونايتس، فاحتمال كبير يكون حصل بيرفوريشن مكان الاوبريشن نفسها. She has stopped drinking alcohol but continues to smoke. السموكينج برضه another factor. ف what is the most likely cause of her abdominal pain؟ يعني سبب البريتونايتس احتمال كبير قوي perforated ulcer في مكان الجراحه نتيجه الاستخدام النون ستيرويدال انتي انفلاماتوري والسموكينج وكده. هو الحقيقه الجاستريك ريمنانت بيرفوريشن عامه بعد الجاستريك باي باس ده فيري رير، بس في ريسك فاكتورز لازم ناخد بالنا منها هتعلي معدلات البرفوريشن، منها سموكينج وهي بتسموك، ومنها نون ستيرويدال انتي انفلاماتوري ودي بتاخد، والكول ابيوز ودي كان برضو لسه بتستخدم الكول، وفي فوق كده الهيموفيلاس بايلوري انفكشن. فكل دي حاجات ممكن تعمل لي بيرفوريشن في بعد جاستريك باي باس اوبريشن، هاويفر رير، بس في 4 فاكتورز منهم الست دي عندها سموكينج نون ستيرويدال والالكول كان برضو تو سم اكستنت نقول، فده يفسر وجود البرفوريشن والبيريتونايتس اللي عندها. طيب هنا عندي السؤال اللي بعد كده the incorrect statement regarding pruritus valvi rarely to be idiopathic. لا الكلام ده غلط، هو commonly جدا ان نلاقيها idiopathic، ليه اسباب كثيره جدا، ممكن malignancy، ممكن sexual frustration، ممكن pediculosis، كل دي اسباب تعمل pruritus valve، لكن it's not rarely idiopathic، في حاجات كده مش لاقيين لها سبب. فموضوع البرورايتس فالفي refers to intense itching of the female external genitalia. Its causes include inflammation, irritants, infections, scratchings كتيرة، neoplasms, allergy, atrophy, postmenopausal, idiopathic. في أسباب متعددة، ولكن لازم ناخد بالنا من الانفكشنز واحتمالية النيوبلازمز بالذات لو old age، ومواد بتستخدم الرجي منها وإريتيشنز، كل دي تعمل برورايتس فالفي زي ما شفنا. The most conclusive choice في واحد عنده 55، واحدة عندها 55 سنة who has presented with the postmenopausal bleeding is، يعني واحدة فوق سن ال 55 جالها postmenopausal bleeding، في وسط دول كارسينو امبريونيك انتيجين بتاع الكانسر اوفري، الالترا ساوند جميل وكل حاجة بس مش هيخلق، يعني مش جايب الباثولوجي نفسه، الباب سمير يعني مش هتفيد كتير هنا، الفراكشنال كوريتج طبعا هو الاب الروحي بتاع الانفستيجيشنز للبوست مونوبوزال بليدنج بالذات في السن ده. فراكشنال كوريتج ده بنقدر نشوف الخلايا ونشوف هل في كانسر سيلز، هل في كذا، كله بيبان في الباثولوجي لما بنعمل فراكشنال كوريتج. فالحاله دي اللي هي بوست مونوبوزال بليدنج في واحده فوق ال 55 كان افضل اختيار ليها الفراكشنال كيوريتج، عشان هو ده كدايجنوزس نشخص حالتها بوست مونوبوزال بليدنج. والى اللقاء مع اسئله اخرى باذن الله.